السلام عليكم الاخوان. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا شنو هو لونغوباج دي زاسي والدور ديالو. اول حاجه نبداو بالديفينيسيون ديال لونغوباج des armatures. L'enrobage des armatures représente la distance entre la surface de béton et l'armature la plus proche. l'enrobage بكل بساطه هو الديستانس entre la surface ديال البيطون اللي هي هادي et la première armature. في هاد الحاله اللي هو هنايا كيبان لينا هو الكادر. شوف هاد الصوره الاخرى غيبان احسن. هنايا هاد لا ديستونس هادي كتسمى لونغوباج. ها السيرفاس ديال البيطون، ها البروميير ارماتور اللي كاين في البيطون، هاد لا ديستونس هادي هي لونغوباج. دابا ندوزو اهداف اولا علاش كنديرو هاد لونغوباج في لي زيليمون ديال البيطون ارمي. اول دور ديالو هو انه كيبروتيجي ليا ليليمون ديالي كونتر لا كوروزيون، اولا بالاحرى كيبروتيجي لاسي لي زارماتير اللي كاينين في ليليمون اون بيطون ارمي كونتر لا كوروزيون. فهاد لوكا هذا الا ما كانش عندي لونغوباج سيفيزون، يعني بواحد الشكل كافي، يكون عندي دي فيسور يقدر يدخل منهم ليغ ايميد اولا يدخل منهم الماء. وكنعرفوا ان التفاعل ديال الماء مع لي زارماتور هما هنايا التفاعل ديالهم كيعطينا لا كوروزيون دي زارماتور، الصدأ. هاد الصدأ هذا ملي الحديد كيبدا يصدي كيبدا يتنفخ، الفوليوم ديالو كيبدا يكبر. ملي كيبدا يكبر هنا كيتفرق علينا البيطون، اولا حتى البيطون حتى هو كيبغي يتيكلاطا. يعني فهاد لوكا هذا دو بروبليم. عندنا البروبليم ديال الفراجيليتي ديال لارماتور، حيت لا كان لي زارماتور كان فيهم الكوروزيون كيوليو فراجيل. الدوزيام شوز كيكون عندنا ليكسبلوزيون ديال البيطون، بحال البيطون كيبغي يتفرقع، كيبغي يتحيد من بلاصتو. كما كتشوفوا هنايا في هاد لابوتر عندنا لا كوروزيون ا كوز ديال لانسيفيزون ديال لونغوباج اللي كيبان انه قليل في هاد التصوير هادي. دوزيام اوبجيكتيف ديال لونغوباج هو لا ريزيستانس او فو. لا ريزيستانس او فو يعني لونغوباج كيحمي ليا لاسي اللي كاين في البيطون ارمي، اللي كاين في ليمون الداخل، كيحميه من العافيه. كنعرفوا ان لاسي il est très faible devant le feu، très faible devant الى قاس العافيه راه كيولي très fragile، يقدر داك ليليمون يطيح في المره كاع. كنشوفوا هنا الا كان لونغوباج يعني واخا تكون العافيه ما غتخليش البيطون، ما غتخليش لاسي توصل للعافيه بسهوله او بسرعه، يعني غيعطل العافيه باش توصل لاسي. دابا في ليكزيكسيون ديال لي زيليمون اون بيطون ارمي، يعني في الشونتي، كيفاش ان اسيغيو هاد لونغوباج، كيفاش هاد لونغوباج نحافظ عليه في ليليمون ديالي يكون. كنديرو جينيرالمون كنديرو لي كالا بيطون. هادو لي كالا بيطون كيتصاوبوا في الشونتي، كيداروا ما بين الكوفراج ها هو ما بين الفراياج، كيداروا هنا كما كيبانوا في الصوره، كيداروا في الجنب ديال الفراياج. كاين هاد النوع ديال لي كالا ديال لونغوباج، وكاين هاد النوع هذا اون بلاستيك، سو سون دي كال اون بلاستيك. نتمنى تكونوا انكم فهمتوا لونغوباج، والى فرصه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.